قال يا بيروت يا بيروت الزمن خانك وغربي الكرمان بوحشة فراقي وغربي ودع لبنان والعالم العربي وكل محبي الفن الأصيل على امتداد العلم يوم أمس الموسيقار اللبناني ملحم بركات الذي وافته المنية بعد صراع طويل مع المرض في مشفى أوتيل ديو. يعتبر الراحل الكبير من أبرز الأصوات الغنائية على الساحة الفنية، فقد أثر المكتبة الموسيقية بأغاني استوطنت ذاكرة محبيه ووجدانهم على امتداد العالم. بركات من مواليد بلدة كفر شيلما اللبنانية في 15 من آب عام 1945، ويعتبر من أشهر المطربين والملحنين اللبنانيين والعرب. تأثر بفن الموسيقار الكبير محمد عبد الوهاب وعرف بالفنان المثير والثائر. ظهرت موهبته منذ كان في المدرسة، حيث قام بتلحين وغناء بعض الكلمات من الجريدة اليومية، والتحق بعد ذلك بأحد البرامج المشهورة للأصوات الجديدة، وقام باختباره رواد الفن اللبناني الكبار، وقالوا عنه أنه موهبة لا مثيل لها. اشترك مع فرقة الرحابنة في عدد من مسرحياتهم الغنائية، وقام ببطولة مسرحية الربيع السابع، وبدأ مسيرته التلحينية لعدد كبير من المطربين، نذكر منهم وديع الصافي، صباح، سميرة توفيق، وماجد الرومي. كانت أولى ألحانه بلغي كل مواعيدي، ثم ألحان مسرحية حلوة كتير للمطربة صباح، ومن بينها المجوز الله يزيده وصادفني كحل العين وليش لهلأ سهرانين. أول عمل مسرحي قام ببطولته كان مسرحية الأميرة زمرد، ومن ثم الربيع السابع مع الأخوين الرحباني، وبعد ذلك مسرحية ومشيت بطريقي، وخاض غمار السينما وقام ببطولة فيلم حبي لا يموت مع النجمة هلا عون. كما أحيا الحفلات فوق المسارح العربية والعالمية في سوريا، فرنسا، أمريكا، أستراليا، كندا، وقرطاج، وجراش، وغيرها الكثير من البلدان. لحن أغنية شهيرة للمطرب غسان صليبة بعنوان يا حلوة شعرك داري، وألبوم للفنان الراحل نصري شمس الدين حمل اسم الطربوش. طبع الأغنية العربية المعاصرة بأسلوبه اللحني الإبداعي وأدائه الذي جمع بين الطرب الأصيل والغناء المتجدد ليكون ببساطة الموسيقار ملحم بركات.